Donc السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا هايا. هذا الفيديو ماشي روتين وماشي vlog، راني باغي نهضر معكم على واحد الصوالح وان شاء الله تفهموني. Donc je suis trop trop déçue على les abonnés. بغيت نقول لكم تبغوا ديروا لي abonner ديروا abonner، ما تبغوش ديروا abonner ما ديروش، c'est pas obligatoire. مانيش نقول لكم بزاف ديروا abonner. ايا حاجة الاولى هذه. الحاجة deuxièmement بغيت نقول لكم merci merci beaucoup على هذوك les commentaires تاعكم. وفاني deuxièmement je suis désolée مانيش نجاوبكم parce que ما عنديش le temps، وهذوك الناس راني نجاوبهم على les commentaires الاولى يبعثوهم لي. Merci beaucoup على les commentaires تاعكم. والحاجة الثالثة ولا الرابعة ما باليش، بغيت نقول لكم راني كاع درت لكم des abonnés، خطرت ندخل عندكم وخطرت ما ندخلش، خطرت ندخل ندير لكم like وننسى باش ندير commentaire. Donc voilà. وفاني بغيت نقول لكم تبغوا ديروا abonner ديروا abonner، ما تبغوش ديروا abonner ما ديروش، parce que خاطر نلحق 80 abonnés après نلقى روحي 751 abonnés نكون بزاف كرهانه. Donc هنايا قلت لكم علاش نكون بزاف déçue، نلقى روحي 80 abonnés après نرجع 751 abonnés، تكرهوا حياتكم parce que تكونوا presque après تعاودوا تحبطوا، c'est normal. ان شاء الله تفهموني. Je suis désolée بالك تزعفوا مني ولا حاجة، parce que les messages في اليوتيوب قالوا لي كل ما توصليش 1000 abonnés في اليوتيوب تاعك la chaîne تاعك نبلعوها لك. C'est pour ça درت هذا الفيديو، قلت لكم ان شاء الله تعاونوني. ان شاء الله يا ربي تبارطاجوا لي la chaîne تاعي، تعاونوني parce que مانيش باغية التعب تاعي يروح لي. صافي 3 ans حليت هذه la chaîne، après كي ما نلحقش ديك 1000 la chaîne تاعي تروح لي. Donc ان شاء الله تعاون باش نلحق 1000 abonnés.